نبتدي الاول بالجمبري والعيش الشباطه، نبتدي بالمكونات. رغيف عيش شباطه، شبت، مايونيز، جمبري مسلوق، جبنه بارميجان، زبده، وتوم. عشان اسهل على نفسي الامور هستعمل ايه؟ طاسه واحده. احط الطاسه، يعني هشوح او يعني هحمر العيش، هسويه كده سنه بعد الطاسه، بس عايز اعمل الجمبري الاول عشان يطلع في العيش طعم الجمبري. يبقى هاخد معلقه زبده، نخليها لان لسه هدهن العيش ده بالزبده، وبعد كده ايه هحطه على النار. نقطه صغيره زيت، او يعني معلقه صغيره زيت، مجرد ما يدوب كده. الجمبري ده مسلوق، انا بس عايز ايه اديله سن الطعم مع التوم علشان يبقى طعمه ايه مختلف شويه. تسخن الطاسه كويس علشان ايه التوم ده يتشوح. ممكن برضو نخلي التوم، ندهن العيش بالزبده والتوم، فيبقى ايه واخد طعم الزبده والتوم. ولما اسوي الجمبري في نفس الطاسه احط العيش برضو فيها، اوري حضراتكم. نقطعه كده ايه بالطول، ناخد بقى من اللي بالزبده والثوم، ندهن كده العيش. والتاني طبعا مش لازم عيش شباطه، لو في عيش فينو، لو في عيش اي عيش، بس طبعا ايه العيش شباطه بيبقى فيه زعتر او بيبقى فيه بهارات، يبقى طعمه مختلف شويه. الجمبري انا مش بساوي حاجه خالص، انا بس بديله طعم، يعني بديله ايه الطعم بتاع الزبده والثوم، شويه من الملح كويسين، وشويه كويسين من الفلفل. يعني حتى كان ممكن ما المرحله بتاعت ان انا اعمل العيش في ادهنه كان ممكن ما بتعملش، لان انا هعمل كده دلوقتي. شويه بقى شبت، وطبعا ايه مش عايزين نقرمشه قوي، يعني لو في بقى مكنه البانيني في البيت او اللي هي اللي بتقفل الساندوتش على بعضه هتبقى ايه احسن كتير. معلقه مايونيز، حط بقى الجمبري على العيش من فوق، وبعدين هنزود شويه مايونيز تاني، وهنزود شبت، وفي الاخر نحط عليه الجبنه البارميجان.